حامي قوي عشان لما يموتوا انا مالي بقى. يلا بقى موتوا. ايه ده؟ ايه اللي على ايدك ده؟ لما دوك انت محل. مالك يا حبيبي في ايه؟ ايه اللي عواك كده؟ يلا بص ارجع ارجع ارجع. ايه ده اللي انت جايبه للاطفال ده؟ ايه ده اصبعي؟ ايه ده عورت اصبعي؟ انا لازم اجيب حاجه للاطفال دي.